الشرقية وساهم بها في فترات عصيبة. لك الجنود أيها الخالد في ضمائرنا تضربي كوكب الخالد ستبقى في ضمائرنا إلى الأبد ولنحن الخرافيين جميعا. كوكب حزن، كوكب عنوان للفرح في أي لقاء مع أصدقاء أو محبي كان رشة فرح، ولا مرة في لقاءاتي كان يشكو من أحد أو يشكو من الحياة، كان يحب الحياة على الرغم من قساوتها ووحشتها. أجمل وأحلى ومضى في حياتي الموحشة هو كوكب حمزة، راح يبقى في ذاكرة أصدقائه وفي ذاكرة الأجيال القادمة. كل ما قدم كوكب
يسوى كل ما يجري الآن في العراق. أجمل وأحلى شيء ساطع ومبهج ومليء بالجمال هو كوكب حمزة مقارنة بما يجري هناك في العراق. وداعا وداعا حبيبي أسامة. وداعا سلام لك مني عباس السيار وكوكب السيار لك أبو أسامة. الله يرحمه.